في مطعم جديد بده يفتح في رام الله، والمطعم بقدم وجبات على حسب جمال الشخص. لو انتوا رحتوا على هذا المطعم ايش ممكن يقدم لكم؟ مقلوبة. بيتزا. افخم شيء عنده. اي شيء مع فراولة. انت حسب جمالك ايش تتوقع الوجبة المناسبة؟ خروف. ايش خروف؟ أنا رايح منظر إيطالي، فوتوتشيني ممكن. فوتوتشيني رايح منظرك عايز فسيخ. ديسكاونت راح يكون 100%. احسن شيء عنده. والله شوربه بعدس ميبي يعني هيك. ليش سلطه؟ ليش سلطة؟ مشكل، عينيا حلوات، مناخيري حلوات، اسناني حلوات، ثمي حلو. فهمت شو؟ قدموا لي غاد مقلوبة. انا مش راح يقدموا لي ولا شيء لاني انا والجمال جمال في حاره وانا في حاره. بس ايش عنده؟ ايش فلافل وزياده. منسف يعني. احنا عدس، احنا مجدرة هيك شايف جمالك؟ طيب عادي يعني. عادي كبير ولا صغير؟ بيتزا. اذا انا نسبة مثلا جمال 100 انا بقدم لي 200 من 100. ممكن يقدم لك؟ شو يعني بده يقدم لي كيك مثلا؟ عشانك حلو زي الكيك. حبيبي يا ابراهيم. إذا هو اللوكينج هاو يو ار لوكينج. يعني المنظر يعني اللوكينج طبعا يعني أنا بدي أقدم لي بجوز عدس. شاورما. برضه شاورما. طيب زمان بقدم ليش فلافل. كاس كوكتيل او عصير. بس اذا اطلع على جمال الروح مش راح يلاقي عنده اشي يناسب جمال روحي الداخلي، فراح يحتار، مش راح يقدر يقدم لي اشي. فوتوتشيني. لا مجدرة. ليش؟ خلص اشي من الله يعني، عارف الواحد حاله. طب وصاحبك اللي واقف هناك تركك؟ والله عدس وكثير عليه. قهوة سادة. والله. أما إذا على الجمال الروح والجمال هذا بجوز يقدم لي منسف. منسف؟ والله يا عمي انت على الجهتين تستاهل كل خير. الله يرضى عليك، الله يسلمك. تمام. بحكي لك بقدم الوجبة على حسب جمال الشخص. لو بجيب لي 4 مشاريب مبدئيا. ولا إشي شو هذا استغلال اسمه. طيب هاي سكر المطعم، بطلنا بدنا نفتح المطعم. هم حسب جمالك. قهوة سادة. رحت على هذا المطعم ايش ممكن يقدموا لك؟ وجبات. قدم وجبات على حسب. في مزة فوق تطلع يا عمي. في طيب سلطة مرتب. صحن سلطة. يكتر كثير خاص عشانها غنمة. بس حكيت لك لكم خاطبين جديد؟ لا والله لنا 4 سنين. 4 سنين لكم؟ ما شاء الله انتوا لازم تاخذوا جائزة نوبل، أكثر ناس طولوا في الخطبة. جميل صح؟ ايش حكيت لي اسمك؟ ابراهيم. اما مال اهل رام الله على الفوتوتشيني كثير طلبوها. بيتزا. برضه البيتزا مالكم عليها يا عمي، شعب ايطالي. الو نور، قاعد بصور برجع لك. شو هذا؟ معلش يا شباب، خروف بعيد عنكم. حلوة لو حمامات كل يوم فهم علي وش على ما تشتهي السفن. بالضبط هيك. استكجاز ولا لحمة؟ لحمة زاكي. اوكي. لازانيا. يا الله، انا واللازانيا عشق يعني. على حسب جمال الشخص. لو انت رحت هناك ايش ممكن يقدموا لك؟ نعم. اسمع، شو رايك في الحكومة؟ شو رايك في الحكومة؟ شو ماله؟ تعال يا زلمة. يعني مش الجمال يعني. يا زلمة اقسم بالله انت اكثر واحد متواضع في الشارع كله. المطعم ايش ممكن يقدموا لك؟ برضه حسب جيبة الشخص يعني. بجوز يكون نص دجاجة مع سلطات كولا. ليش مش دجاجة كاملة، نص دجاجة؟ حسب برضه حسب وزن الشخص. اسرح في مراية انت قبالنا انت شايفها؟ يعني انا خصوصي واقف. هيك انتوا بتقولوا انه والله يقيم جمالك يعني. ممكن يقدم لك حسب جمالك. مجدرة يعني انت بيطلع لك سندويش شاورما. متأكد؟ يعني ممكن. إيه لا ما شاء الله شعب واثق في حاله. فاهم شو ما شاء الله.